إنجاز عظيم لما تملكت أول بيت وحضنت عائلتك تحت سقف هذا البيت. شنو كان شعورك بهاي الليلة وانت مغمض عيونك وانت صرت سند لعائلتك وحققت لهم أول حلم من أحلامهم؟ بتعرفي، أول ما ملكت البيت وبدي أو أثناء المرحلة دقيت لبابا وعم له انه ماني مصدق امتى هو يجي ويقعد معي. هلا رجعتيني للحظتها هلا. قديش شعور حلو لما بنعرف انه نحن قاعدين ببقعه، بمكان، مهما كان صغير، مهما كان شو ما كان، بس هذا ملكنا. ملكك. انا افتقدت هذا الشعور 14 سنة من حياتي، يعني كل حياتي الواعية الناضجة كنت مفتقد لشعور انه هذا الشيء لإلي. مدرستي بتركيا كانت مش لإلي، شوارع تركيا كانت مش لإلي، الوقت اللي قضيته بالاردن كنت بعرف انه نهاية المطاف هذا الشيء مش لإلي.